تعبانين. مصطفى، مصطفى، السلام عليكم. عليكم السلام، تفضل. حبيبي، صار لك شهرين ما دافع حساب، وهذا صار الشهر الثالث. كل ما اجيك وتقول لي راس الشهر راس الشهر. فالعليك حبيبي، اليوم تجيب لي الفلوس زين مال 3 اشهر. اذا ما تجيبهن اليوم تطلع انت وحدك ها وتاخذ غراضك. يلا في امان الله. صار اخوي، تدلل تدلل. وهاي شلون المشكلة؟ هسه انا جاينا ابو الايجار وهذا دايح بالتك تك. انا اعلمك اليوم. سويج، وين كنت دايح؟ سويج. سويج جيبه، مو احتياج، وين كنت دايح؟ ابو الايجار لازم لنا الباب وانت حاج جماعتك ودايح بالتك تك. وين رايح؟ ما تستحي انت؟ ما تستحي؟ حاج جماعتك تفتر بيهم؟ لا، يلا امشي. جماعتي، من امشي. قلت، من قلت. ما خليتنا نطلع بيها. يا اشتغل. جماعتك. يلا. جماعتك يدفعوك علي. دايح ساقط. لك انت ابو الفاشل. ابوي ما بيك حاط، امنعك من دولة التعبانين تجي تمشي وياهم، هم فقوره، انت هم مثلهم فقر. يا فقر يا دايع، دايع بالكوفيات ويا دولة التعبانين. اوه، ابو هذا يريد ينتحر. عود باع، رحت لهم، صارت مشكلة كبيرة. باع، ابو هذا يريد ينتحر. زين يا معود. تعال تعال تعال. لا تخرب شبابك. تعال تعال. من يمه ما انزل. تعال تعال انزل، تعال بعدك شبابك، تعال تعال انزل انزل يا معود. شنو السالفة؟ بعدك صغير، تعال انزل تعال انزل تعال معود، تعال انزل. ما انزل ما انزل ابو علي. انت شايف من حياتك ما تقول لي. راح خابر الشرطة وراح على هي. يلا okay، يلا انزل انزل. يا معود انزل، راح معنا ما تعال. الو، السلام عليكم سيدي، هاي عندنا هنا حالة انتحار. دزك الموقع؟ يلا ماشي. هذا حسون صدق يريد ينتحر. السلام عليكم، تعال تعال حبيبي. هاي الحالة رئيس. من اصعد له؟ من اصعد له؟ انزل يا معود، تعال انزل. ارجع، والله انتحر، ارجع. بس لا تقرب علي، ارجع. والله حرام، لا تقرب. اول شيء حرام عليك، ثاني شيء خاطر امك خاطر ابوك. عقبالك لهواتك، انا ما يئس من الحياة، هاي سوالفكم عفوها. ليش تريد تأيس من الحياة؟ انت بعدك شاب، اطلع اشتغل، كون روحك، وراك زواج، عيش حياة كريمة وانت بعدك شاب مرتب، خاطر امك خاطر ابوك. جاي تحكي رحمة الوالدين، لاك تعيين لاك وظيفة، العمالة صارت بالواسطات خالص، شو تسولف انت؟ خل انتحر، اخلص من هاي الحياة التعبانة. حسون اخويا. ويا حسون، انا ادور عليك صار يومين واسقك بالبث المباشر. انا دائما امن عليك واخاف عليك، ليش هيك حسوني؟ سيد المنونين وما قصرتوا. حبيبي، واجبنا هذا، بس المرة الثانية اذا صارت تتحاسب، ودير بالك على اخوك. صار سيدي، وانا ممنون من يومكم وكلش تعبتكم وما قصرتوا. الله يوديكم. حسون، انت والله العظيم انت يوميا من ورا دولة تمشي وياهم جاي يذبونك بتهلكه. لا، من وراك. اذا عدتك تيك، اذا عدتك تيك، اخذ السيارة ضاميها بالجراج واطلع بيها. من وراك، جماعتك يدفعون فيك عليه. اخذ السويج واطلع بالسيارة بعد.